Hello, my dear second year back students. I hope you're doing well and welcome again to this functional review session. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي تلاميذ الثانية بكالوريا، ومرحبا بكم مرة أخرى في هذه الحصة من حصص المراجعة اللي غادي تكون حول درس تواصلي واللي العنوان ديالو هو apologizing بمعنى الاعتذار. So as usual, we have in this table some expressions to express apologizing. يعني كالعادة عندنا في الجدول ديالنا بعض التعابير اللي يمكن نستعملها من أجل التعبير عن الاعتذار. Right? So for example, one, why are you late? لماذا أنت أو أنت أو أنتم متأخر أو متأخرة أو متأخرا؟ علاش كنهضر بهذا الشكل هذا باش تعرفوا راه خاصة بمفرد جمع ذكر أنثى إلى آخره. So إذا لماذا أنت متأخر؟ Here we suppose that a teacher is speaking. هنا كنفترض بأن الأستاذ هو اللي كيتكلم. So the students to apologize will use the following expression. إذا طالب أو تلميذ باش يعبر على الاعتذار ديال الأستاذ غادي يعبر بهذه العبارة هذه اللي هي I'm sorry sir for this delay. أنا آسف سيدي لهذا التأخر. Alright? إذا العبارة اللي هنا هي I'm sorry على حسب الشخص. Sir, Madam, Mom, Dad, my friend على حسب الشخص. Right? أنا آسف سيدي، أنا آسف سيدتي، آسف صديقي إلى آخره. 2. I don't accept being treated that way. I leave this job, so maybe a laborer or a worker is threatening to leave his job. هنا كنعتبروا بأن ربما شي مستخدم يعني يهدد بمغادرته للعمل. لا أقبل أن تتم معاملتي بهذا الشكل. سوف أغادر هذا العمل. So maybe the boss will say to apologize for this laborer or worker. إذا المدير أو المشغل غادي يعبر على الاعتذار لهذا المستخدم هذا بالعبارة اللي هي I deeply regret that. أنا آسف أو أعتذر بشدة عن ذلك. Now, 3. You shouldn't have told our neighbors. Maybe this is a mom who is blaming her son or daughter for having told the neighbors a secret, for example. هنا كنفترض بأن الأم تعاتب الابن ديالها أو الابنة ديالها كونهم أنهم أخبروا الجيران بسر. مثلا You shouldn't have told our neighbors. كان عليك ما تخبرش الجيران ديالنا. So the expression used to apologize to mom is forgive me, I didn't mean it. إذا العبارة اللي استعملتها هنا من أجل الاعتذار للأم هي سامحيني لم أقصد. So the expression is forgive me simply. 4. And the last. You tarnished my reputation on groundless evidence. لطخت سمعتي بدون سبب وجيه. Please accept our sincere apology. من فضلك تقبل اعتذارنا العميق. Okay, s'il vous plaît, veuillez accepter
mes sincères excuses أو لا نو sincères excuses. إن أعزائي التلاميذ هذاك تمهيد أو مدخل يعني للدرس ديالنا. ها هما العبارات. الآن غادي نحاولوا بطبيعة الحال كالعادة أننا نضيفوا عبارات أخرى للجدول. So, for the expressions that we can use to make apologies are I apologize for plus noun or gerund. إذا العبارات اللي يمكننا نعبروا بها على الاعتذار هي I apologize for بمعنى أعتذر عن. أعزائي التلاميذ كنقول أعتذر عن شنو كنتوقعوا يكون موراها؟ طبعا الاسم. أعتذر عن الإزعاج، أعتذر عن التأخر. وكنا سبقنا قلنا في واحد الدرس قبل من المراجعة العامة أن ملي تيكون عندنا preposition في الآخر بلاس verb كما شفنا في واحد الدرس كيجي موراها noun اسم. إذن I apologize for the delay or I apologize for the disturbance. أعتذر عن التأخر أو أعتذر عن الإزعاج. I must apologize for the delay or disturbance. يجب علي أن أعتذر عن التأخر أو الإزعاج. والجيران كما قلنا هو verb plus ing form. وتنظن ما نحتاجش نذكركم بأن ملي كنضيفوا أو كنضيفوا ing form للverb كيعطينا اسم كما قلنا read reading قرأ قراءة إلى آخره. I do apologize for plus noun or gerund. The difference between the first expression and the third expression is do. It's used here for insistence. الفرق ما بين العبارة الأولى والعبارة الثالثة هي هذا الحرف هذا هو do وتستعمل هنا من أجل التأكيد على الاعتذار. I do apologize for أعتذر عن. I'd like to apologize for أود أن أعتذر عن بطبيعة الحال الاسم أو gerund. I'm very sorry for I'm so sorry for I'm really sorry for or simply I'm sorry for plus noun plus gerund. أنا متأسف جدا عن. إذا ممكن نستعمل adverbs ديالي أو لا كاع ما نستعملهمش نقول بكل بساطة I am sorry for. I shouldn't have plus the past participle of the verb. كنقصدو بهذه العبارة هذه ما كانش عليا كنقول ما كانش عليا أنني نقوم بشي فعل بطبيعة الحال قد مضى. لهذا كيخصنا الباست participle ديال الفيرب. لأن كتلاحظوا بأن الأوكسيلري هاف خاصة ملي شفنا الموديل فيربز ديالنا في الباست إلا عقلتو كتاخد يعني الموديل فيرب ديالنا اللي خصنا باش نعبروا على يعني advice in the past مثلا نصيحة في الماضي. واحد المجموعة ديال الفانكشنز أو الوظائف اللي كنا شفنا يعني حولنا موديلز ديالنا في الدرس قبل ما ندوزو المراجعة العامة كتلاحظوا بأني في الماضي كياخدو have plus the past participle. Okay. I shouldn't have ما كانش عليا. Example. For example, I shouldn't have taken your car. ما كانش عليا ناخد السيارة ديالك because I have had a terrible accident for example. يعني حدثت لي واحد يعني حدث سير. يعني هنايا أعتذر على أنني خديت السيارة ديالك. It's all my fault. إنه خطأي. C'est ma faute. I'm ashamed of plus noun plus gerund. إن لاحظوا معايا أعزائي التلاميذ دائما كما قلنا البريبوزيشنز اللي تيكونوا مور الادجكتيفز ولا الفيربس كياخدوا يعني gerund ولا noun. هنا العبارة ديال I'm ashamed of يعني كنقصدوا بها
أنا أشعر بالخجل من. أنا أشعر بالخجل من الدخول بدون استئذان مثلا. I'm ashamed of coming in without permission or without asking permission. Please forgive me for plus noun or gerund. من فضلك سامحني عن إلى آخره. Excuse me for plus noun plus gerund. سامحني عن. I'm terribly sorry for plus noun or gerund. أنا آسف جدا عن. زي بطبيعة الحال اسم أو لا gerund ديالنا. Pardon me for this plus noun. سامحني عن هذا. طبعا كنقول هذا كنتوقع يكون اسم. سامحني عن هذا الضجيج مثلا. Pardon me for this noise. Right? Please forgive me for my plus noun. من فضلك سامحني عن شي حاجة درتها ديالي أنا. Please forgive me for my smoking here. من فضلك سامحني عن تدخيني. smoking عن تدخيني هنا. Please accept my apologies for plus noun or gerund. من فضلك تقبل اعتذاري عن إلى آخره. Now, for accepting apologies, we use the following expressions. الآن أعزائي التلاميذ من أجل التعبير عن قبول الاعتذار استعمل هذه العبارات الآتية. قبل ما ندخلوا في العبارات نفضلكم خدوهم كلهم، ماشي ناخذهم كلهم على كل وحدة على حدة في المفهوم ديالها، وإنما كلهم. مثلا نقول مثلا كتعرفوا ملي كيعتذر لكم شي واحد كتقولوا بشكل بسيط ما كاين مشكل أو معليش. إذا نفس الشيء ناخذوها على المفهوم هذا بمعنى it's not a problem. right؟ فقط هذا هو المفهوم ديال هادشي كامل باش ما ناخذوش كل عبارة على حدة في المفهوم ديالها. it's alright سي بون معليش. that's alright نفس الشيء. never mind لا يهم. don't apologize لا تعتذر. it doesn't matter الأمر لا يهم c'est pas un problème. don't worry about it لا تقلق حيال ذلك. don't mention it ما نترجموهاش نفس الشيء بمعنى it's not a problem it's okay it's alright that's okay نفس الشيء ليس هناك مشكلة. I quite understand أتفهم. forget about it انسى الأمر. انسى الأمر. no harm done ليس هناك من ضرر، لأن harm هو الضرر أو الأذى بمعنى ما كاينش ضرر إلى آخره. باش قلنا ما ناخذوهمش تعني كل حاجة على حدة. إذا في التالي نجمع نقول بأن it's not a problem ليس هناك من مشكل. and you couldn't help it. you couldn't help it بمعنى الأمر كان يعني فوق طاقتك يعني عذرتك. I quite understand you couldn't help it يعني لا علاقة للمساعدة. اوكي الترجمة خاصة في الدروس ديال الكوميونيكيشن or functions. Now my dear students, as usual we have some practice in order that we can understand well our class. أعزائي التلاميذ كالعادة عندنا بعض التطبيقات حتى أننا نتمكنوا يعني من فهم الدرس بشكل جيد وكيفاش من طبيعة الحال أنني نعبر. إذن أعزائي التلاميذ قبل من ذلك نحاول نذكركم قلنا بأن التمارين المتعلقة بالتواصل يعني في الامتحان الوطني عندنا نوعين. النوع الأول هو اختيارات وسبق لي قلت هذا الشيء خنحاول نذكر. والنوع الثاني كيخصني نعبر على الموقف أو الحالة اللي عندي. right? So
What can we say in the following or in the first situation؟ شنو ممكن نعبروا في هذه الحالة الأولى اللي هي You were assigned homework to hand it in to your teacher the next day. Apologize to him or her for not being able to bring it in due time. كلفت أو كلفتي أو كلفتم يعني كلفكم الأستاذ بواحد المنزل واحد التمرين منزلي أو عمل منزلي اللي كيخصكم أنكم تقدموه أو ما عقلتوا على الفريز الفيربس ديالنا to hand in بما to submit قدم أوكي اللي خصكم تقدموه للأستاذ ديالكم أو الأستاذة ديالكم اليوم الموالي. هانتوما حتى بالنسبة يعني للريبورتد سبيتش راه كنا شفنا هادشي كامل اللي قلنا النكست داي هو اليوم الموالي لو جور سويفون. اعتذر له أو لها عن عدم كونك أو كونك أو كونكم قادر أو قادرة أو قادرون على جلبه في الوقت المحدد. علاش كنتكلم بهذا الشكل هذا؟ لأن يو ملي كنقول يو يعني يو مثلا راه أنت أنت أنتم بمعنى this is a subject pronoun that is used for singular plural male female بمعنى الضمير اللي كيتستعمل لا المفرد ولا المذكر لا الجمع ولا المفرد المذكر عفوا المذكر والمؤنث ولا جمع ولا مفرد. In how can we apologize to our teacher for not being able to bring our homework in due time? For example, we can say, I apologize, sir, for not being able to bring my homework in due time. أعتذر سيدي عن عدم كوني أو كوني يعني قادر أو قادرة على جلب عملي المنزلي أو تمريني المنزلي في الوقت المحدد. إذا أنت تلاحظوا بأن كالعادة تكتبوا العبارات يعني بالأحمر أوكي باش يمكننا الله عسى أنهم يعاونونا يعني بأننا يعني ما بغيش نقولوا نحفظوا إن باش نميموريزيو يعني العبارات ديالنا. وكذلك كنكتب بعض الملاحظات مثلا بالخضر يعني باش نعرفوا بأني كنطبقوا القواعد ديالنا اللي هنايا خصنا فيها gerund right. I can also say يمكن لي كذلك نقول I'm terribly sorry for being unable to bring my homework in due time. أنا آسف جدا عن كوني غير قادر أنني نجلب أو نجيب العمل المنزلي ديالي أو التمرين المنزلي ديالي في الوقت المحدد. لاحظوا معايا هنا النيجاتيف نوت لأن هنا عندنا affirmative وهنا ما كاينش النيجاتيف ما درناش نوت لأن عندنا واحد البريفكس اللي هو UN اللي عطانا العكس ديال able right. قلنا هنايا أعتذر سيدي عن عدم كوني قادر أو قادرة. هنا أعتذر جدا عن كوني غير قادر على جلب بطبيعة الحال التمرين المنزلي في الوقت المحدد. حاولت نعطي 3 ديال examples. I shouldn't have forgot my homework. هاد المرة حاولت نستعمل كما قلنا العبارة هي I shouldn't have بلاس الباس بارتيسيبل ديالنا ما كانش عليا. I shouldn't have forgot my homework ما كانش عليا ننسى العمل المنزلي ديالي. Now for the second situation بالنسبة للموقف الثاني. You accuse a classmate of taking your English textbook. After a short time you found it somewhere at home. Apologize to him or her. اتهمت أو اتهمتي زميل أو زميلة بأنها أو بأنه أخذ أو أخذت الكتاب ديال الإنجليزية ديالك. After a short time بعد واحد الوقت قصير وجدته في مكان ما somewhere quelque part في البيت. اعتذر لها أو له. In this situation, my dear students, we can say, for example, I'm terribly sorry for accusing you of taking my English textbook. I found it at home. أنا آسف جدا
لاتهامي لك أو لك بأخذك أو أخذك كتابي الإنجليزي أو الكتاب الإنجليزية ديالي لقد وجدته في البيت. إذن لاحظوا معايا إذن for إذن خصنا gerund accusing. Pardon me for accusing you of taking my English textbook. I found it in my bag. سامحني عن اتهامي لك بأخذك كتابي الإنجليزي أو الإنجليزية كتابي الإنجليزية لقد وجدته في حقيبتي. I must apologize for accusing you of taking my English textbook. I found it in class. يجب علي أن أعتذر عن اتهامي لك بأخذك كتابي الإنجليزي لقد وجدته في القسم. Situation 3 and the last. الموقف الثالث والأخير. You had an appointment with some friends but you didn't arrive on time. Express your apology. كان لديك موعد rendezvous مع بعض الأصدقاء لكن لم تصل في الوقت. عبر عن اعتذارك. We can say my dear students in the third situation, for example, I am very sorry for the delay. I am so sorry for the delay. I am really sorry for the delay or simply I am sorry for the delay. يمكن تستعمل كما سبق لي قلت الادفيربس ديالي يعني باش نعبر على الحده ديال الاعتذار او بشكل بسيط نقول غير I am sorry كما كنعرفوا. اعتذر جدا عن التاخر. إذن هو the noun اسم حقيقي اللي ما كيكونش فيه الفيرب باش نضيفوه الى فورما ing. Okay, the delay. I'm ashamed of the delay. أنا كما سبق لي قلت أحس بالخجل يعني للتأخر أو بسبب التأخر. I'm ashamed of being late. أنا أحس بالخجل من كوني متأخر أو متأخرة. إذن حتى الفيرب to be راك ياخذ لا فورما ing. Alright, my dear students, أعزائي التلاميذ, before leaving you, قبل ما نغادركم, ارتأيت أنني في واحد 5 دقائق أو أقل ربما, مادام يعني الفيديو ما خدنا شيء يعني بزاف ديال الوقت, بغيت نتناول له واحد الموضوع أو واحد الدرس اللي هو prefixes and suffixes, خاصة في suffixes يعني ديالو أو في الشق ديال suffixes هو اللي غنتكلموا عليه في أقل من 5 دقائق ربما, لأن كنلاحظ يعني من خلال التجربة يعني في الغالب يكونوا تمارين خاصة حول suffixes, ما نهضرش على prefixes. إذن suffix هو واحد الحرف أو مجموعة ديال الأحرف اللي كنضيفوهم من طبيعة الحال الآخر ديال الكلمة. مثلا عندنا بالنسبة للسافكسز اللي عندنا هنا في المقرأ عندنا able و able, وكما درنا هي الغالبية ديال التلاميذ يعني ما تيفرقوش بيناتهم أو كيخلطوا بيناتهم بين prefix able and able. غنجيبوا واحد جوج ديال examples اللي من خلالهم ببساطة غنفرقوا بيناتهم باش يتحط ليا التمرين مثلا بخصوص suffixes غنعرف واش غندير واش able ولا able. Here in the first group we have words with a root which is complete or which gives a sense. نلاحظوا هنا في المجموعة الأولى بأن عندنا كلمات اللي بطبيعة الحال كتحتوي على suffix بطبيعة الحال, ولكن تيكون الأصل ديالهم الأصل اللي هو مكتوب بالأحمر يعني كامل أو مكتمل المعنى. نحيدو able وغادي نشوفو comfort
إذن كلمة كاملة، حتى إلا حيدنا able راه الكلمة كاملة. comfort بمعنى لو كونفور، الراحة. اوكي، هنا عندنا depend. this is a verb. depend يعني توقف عن، بمعنى ماشي توقف يعني arrêter to stop، لا، بمعنى الأمر يتوقف على، أو الأمر يعتمد على. cela dépend de. it depends on. إذن depend فعل كامل المعنى تا هو. الكلمة الثالثة والأخيرة accept. verb هذا accept قبل، to accept كامل المعنى. إذن هاد الكلمات هادو مادام أن يعني الجذر ديالهم كامل المعنى، بشكل بسيط كنضيفو able بمعنى able، كنضيفو هذا اللي فيه a. لكن unlike the second group which contain words whose roots are incomplete, roots that don't give a sense. So in this situation we should add able at the end of the word. قلت هنا عكس المجموعة الأولى اللي كتحتوي على كلمات اللي الجذور ديالها غير مكتملة أو ما كتعطيش المعنى، وبالتالي في هذه الحالة هذه كنضيفو able ماشي able. يعني نجي نشوف مثلا increed واخا تقلب عليها في القاموس ما تلقاهاش، ما كايناش، حيت ما كاينش هذه الكلمة ديال increed، ما كاملاش، ما عطياش it doesn't give a sense، ما عطياش المعنى. أو لا مثلا pass ما كايناش، أو tear ما كايناش. يعني خصنا يعني نضيفو البريفكس اللي هو able. اوكي، هذا باش تعطينا incredible بمعنى incroyable، الأمر لا يصدق. or possible c'est possible يعني ممكن، احتمال. terrible terrible، مهول أو فظيع. إذن أعزائي التلاميذ، ما بغيتش يعني ندوز أو نمر مرور الكرام على هذا الدرس هذا، لأن في الشق ديالو كما قلت يعني السافكسز هو الأهم، خاصة عاد يمكننا دابا نختمو الحصة ديالنا. So I would like to thank you very much for watching and for attention, and I hope to see you or to have you in another session of global review. أعزائي التلاميذ، أشكركم على حسن المتابعة والإصغاء، وأتمنى أن أراكم أو ألتقي بكم في حصة قادمة بحول الله، في حصص المراجعة العامة وفي درس جديد. إلى اللقاء. باي.